يحكى أن في مدينة بعيدة كانت هناك امرأة شابة تدعى ليلى، متزوجة من رجل ثري يملك القصور والتجارات والذهب والفضة. عاشت معه سنوات طويلة لكن لم يرزقا بطفل. وفي يوم من الأيام شعرت ليلى بدوار وغثيان، فأحضر لها زوجها الطبيب ليطمئن قلبه، وبعد الفحص ابتسم الطبيب قائلا: مبروك، زوجتك حامل. فرح الزوج فرحا شديدا، لكن فرحته لم تدم طويلا، فقد نظر إليها بوجه جاد وقال: اسمعي يا ليلى، إن أنجبت ولدا ستبقين في قصري مكرمة، أما إن أنجبت بنتا فسأطلقك وأطردك. مرت الشهور وجمال الدين ينظر يوميا إلى أملاكه ويتساءل: هل سيأتي الولد ليحمل اسمي ويحافظ على ثروتي، أم بنت يتزوجها غريب فيأخذ كل ما بنيته؟ وجاء يوم الولادة، فشاء الله أن تنجب ليلى فتاة جميلة كالقمر، لكن الزوج لم ينظر إلى جمالها، بل تغير وجهه غضبا وقال ببرود: أردت ولدا وهذا قدر الله، لكنك ستغادرين. أعطاها أسبوعا لتتعافى، ثم اشترى لها بيتا صغيرا على أطراف المدينة. وعندما أفاقت من تعب الولادة أخذها وابنتها إلى ذلك البيت وقال: اشتريت لك ما يكفيك لفترة، لا أريد أن أراك بعد اليوم. قالها ثم تركها وأغلق الباب وراءه، تاركا قلبها مكسورا وروحها وحيدة. كانت ليلى بلا أهل ولا عشيرة، ورفضت كل من طلب الزواج منها قائلة: سأعيش فقط من أجل ابنتي. مرت الأيام وكبرت الطفلة، لكن الطعام بدأ ينفد والفقر يطرق الأبواب. وفي ليلة باردة جاءها طرق خفيف على الباب، فتحت فإذا بعجوز غريبة الملامح طلبت منها كوب ماء ولقمة تسد بها جوعها. لم يكن في البيت سوى قطعة خبز تحتفظ بها لابنتها، لكن قلبها لم يطاوعها فأعطتها للعجوز. ابتسمت العجوز وأخرجت من العدم ماكينة خياطة قديمة عليها نقوش غريبة كأنها حكايات محفورة. أعطتها لها وقالت بصوت غامض: هذه هدية لمن يعرف معنى التضحية، لكن إياك أن تطمعي. واختفت قبل أن تسألها كيف جاءت بها أو من أين. أمن هنا بدأت الحكاية التي قلبت حياة ليلى وابنتها رأسا على عقب. توقفت الأم عند باب كوخها البائس تتنفس بصعوبة بعد أن ركضت خلف تلك العجوز الغامضة، لكن العجوز لم تكن هناك. ودخلت البيت فوجدت على الطاولة ماكينة خياطة قديمة الطراز يلمع معدنها تحت نور غريب، وزخارفها محفورة برموز لم تر مثلها من قبل. بجانبها ورقة صغيرة مكتوب عليها بخط أنيق: ضعي القماش ودعي السحر يتحدث. رفعت الأم حاجبها بدهشة، لكنها لم تقاوم فضولها. أمسكت بقطعة قماش رثة وضعتها تحت الإبرة وضغطت بقدمها على الدواسة. فجأة انبعثت من قلب الماكينة أضواء ملونة، وظهر من داخلها كائنات صغيرة لا يزيد طولها عن شبر. أجنحتها شفافة كزجاج المطر، تتحرك بخفة حول القماش، تقص وتحيك بخيوط لامعة كالذهب. في لحظات تحول القماش البالي إلى فستان ملكي، تتلألأ عليه أحجار كريمة كأنها ولدت من ضوء القمر. شهقت الأم ودموعها تلمع: هذا مستحيل. ابتسمت إحدى الجنيات وهمست بصوت كالجرس: لم يعد شيء مستحيل، من الليلة ستبدأ الحكاية. ومن تلك اللحظة تغير كل شيء. لم تعد الأم مجرد امرأة منبوذة، بل أصبحت هي وابنتها على أعتاب أسطورة. لم يكن العالم مستعدا لسماعها بعد. في صباح مشرق جلست المرأة أمام ماكينة الخياطة العتيقة تتأمل النقوش الذهبية التي تزين هيكلها، وكأنها خرائط لقصور في عوالم أخرى. وضعت قطعة قماش حريري أهدتها إياها العجوز الغامضة، وما إن ضغطت على الدواسة برفق حتى انبعث من داخل الماكينة همس رقيق أشبه بغناء خفي. فجأة خرجت خيوط من نور تتراقص في الهواء، تتحرك بخفة كأنها ترسم فساتين على صفحة السماء. وراحت أيد صغيرة شفافة كقطرات الندى تنسج القماش بخفة أجنحة الفراشات. كانت الجنيات يحيكن الفستان بلمساتهن حتى صار كتحفة أسطورية تتلألأ ألوانه بين الأزرق العميق والذهبي المشرق. جلست الابنة تبهرها المشاهدة، وعيناها تتسعان بدهشة الطفولة، تراقب الفستان وهو يكتمل أمامها دون أن تلمسه يد بشرية. وفي تلك اللحظة شعرت الأم لأول مرة منذ زمن طويل بأن قلبها يخفق بالأمل. لم تمض أيام قليلة حتى بدأت نساء الحي يأتين إلى باب بيتها، كل واحدة تحمل قماشا، وكل واحدة تعود وهي تحمل فستانا لم تر مثله عين. شيئا فشيئا صار اسمها يتردد بين الأحياء، ثم في أسواق المدينة، حتى وصلت حكايتها إلى بيوت الأغنياء وأروقة القصور. وهكذا دون مؤامرات ولا أسرار مظلمة كان نسيج الجنيات يحوك أيضا خيوط حياة جديدة، حياة تملأها العزة والاحترام
وتغمرها بركات تلك الليلة التي ظهرت فيها العجوز الغامضة. وفي مساء هادئ كان القصر الكبير يتلألأ بأنواره الذهبية، وأصوات الموسيقى تنساب في أرجائه، بينما الناس يتحدثون بإعجاب عن صاحبة القصر تلك المصممة التي جعلت من الأقمشة لوحات فنية تبهر القلوب قبل العيون. لكن في ركن بعيد من ساحة القصر جلس رجل بثياب بالية، وجهه يحمل تعب السنين وانكسار الأيام. كان ينظر إلى البوابة بشيء من الحذر، وكأن قدميه تترددان في الاقتراب. لمحته الأم التي كانت تتفقد الضيوف، فتوقفت فجأة، وكأن قلبها تعرف عليه قبل عينيها. اقتربت منه بخطوات بطيئة وقالت بصوت فيه ارتعاشة الذكرى: أأنت؟ رفع الرجل رأسه وعيناه تفيض بالخجل والندم. نعم، أنا من طردك يوما من بيتي، أنا من قسوت عليك، وها أنا الآن بلا بيت ولا عائلة. تنهد ثم أكمل: تزوجت بعدك وأنجبت ولدا، ظننت أنه سيكون سندي، لكنه عصاني وتركني. لم أجد مأوى إلا بين هؤلاء المساكين. ابتسمت الأم ابتسامة هادئة وأشارت بيدها إلى القصر. هذا القصر هو قصر ابنتك التي تخليت عنها. ارتجف الرجل، وكأن قلبه ضرب بسهم من الحقيقة، ونظر إلى البوابة الفخمة التي يدخل منها الضيوف واحدا تلو الآخر. ابنتي هي صاحبة هذا المجد؟ نعم، بفضل الله، ثم بفضل آلة الخياطة التي كانت هدية القدر، أصبحت أشهر مصممة في البلاد وبنت هذا القصر، وأقامت بجواره بيوتا للمشردين لتأوي من عاش وما عشناه. انهمرت دموعه وهمس بصوت متهدج: سامحيني، سامحيني يا ابنتي. في تلك اللحظة خرجت الفتاة بثوب يلمع كأنه قطعة من القمر، وعندما رأت الرجل وقفت للحظة مذهولة، ثم تقدمت نحوه واحتضنته وهمست: أبي، الماضي مضى واليوم لنا بداية جديدة. وهكذا تصافح الماضي مع الحاضر، وعاد الشتات إلى دفء العائلة. وعلم بعد ذلك أن العبرة ليست في الولد أو البنت، لكن العبرة في من اتقى ربه وعان عباده وحسنت سيرته وأخلاقه.